الفيلم ديالنا كيبدا مع لايت وهو اكبر نقال في المدرسه. هو في الصراحه ماشي اكبر نقال، ولكن اكبر واحد كينقل عباد الله، لانه كيبيع الامتحانات والفروض. السيد ذكي بزاف، وانه معجب بوحده كتقرا معاه سميتها مية. وفي المشهد الثاني كيبان لينا لايت مريح كيتصنت العظام في الساحه ديال الليسي، ولكن غيتبدل الجو وغتكون عاصفه وغطيح عليه واحد النوت بوك مكتوب عليها داث نوت اللي هي مذكره الموت، وغيتعجب وغيهزها وغيمشي لان الشتا ولات كتصب بالجهد. وفي طريقه غيتصادف مع مية شبكها مع كيني لانه اكبر متنمر في المدرسه، ومع لايت مزعوط في مية فغيبغي يدير فيها سبع ويحامي عليها، ولكن خونا مقدر فغيضربو حتى غيسخف. ومنين غيفيق غيلقى المديره حداه وبلي لقات عنده الفروض تلامذ اخرين اللي كان كيبيع، وغتدي عند حارس العام يوبخو على داكشي اللي دار، ويعطوا عقوبه يرتب المكتبه ديال المدرسه. ومنين غيكون في المكتبه غيجبد ديك المذكره يشوف شنو فيها، ومن غيفتحها غيلقى باللي فيها قوانين ديالها اللي متعلقين بديك الدات نوت. ومن بين هاد القوانين ان اي واحد غتكتب سميتو فيها فغيموت، وهو مازال كيقرا غيتقطع الضوء وغيسمع صوت من موراه. ومن غيتلفت غيبان ليه واحد الكائن غريب وغيخاف لايت ويبغي يهرب، ولكن داك الكائن الغريب غيجي عنده وغتكون عند لايت واحد التفاحه وغياكلها وغيطوعها ليه، وغيقول ليه باللي هو الخادم ديال ديك المذكره، واللي كانت عنده ديك المذكره اللي هو الحارس ديالها كيتحكم فيه. وهما كيهضروا غيسمع لايت الغوات على برا، ومنين غيطل غيبان ليه خونا المتنمر كيني كيتنمر تاني على واحد البنت، وغيقول داك الكائن الغريب اللي كيجن انه يجرب المذكره زعما باش يتيستي الفعاليه ديالها، ويكتب سميت كيني فيها والطريقه اللي بغى يموت بها. ولايت غيتسحب ليه هادشي غاضحك، وبالفعل غيكتب كيني وانه بغى يموت راسو مقطوع. وغنتقلوا ثاني لواحد المشهد اخر اللي غتبان لينا فيه واحد المراه هزات قضيه وغطيح ليها الميكا ديالها وغتضرب في واحد الكره ديال السله، وغيتبع هذاك الدري باش يجيبها غتفراني عليه واحد الطوموبيل، ومن غتفراني عليه ديك الطوموبيل غيكون واحد السلوم مع الفران غيخرج السلوم بلاصتو ويقطع الكيني راسو. وغيقول الجن للايت باللي بسبب هاد النوت بوك ولات عنده قوه خارقه وخاصو يستغلها بالطريقه الصحيحه، وانه الا ما بغاش يدخل في هذا الشيء يحطها في شي بلاصه وينسى داك الشيء كله اللي وقع. وفي هذه اللقطه غيختفي الجن من المكان، وغيجي الليل ويكون لايت مع باه كيتعشاو. باه سميتو جيمس وهو محقق في الاف بي اي، وغيقول ليه باه ان واحد البزناس اللي قتل ليه مو خرج من الحبس حيت عنده نفوذ وكاع ما تحاكم. وهنا لايت غيتعصب ويهز التفاحه ويطلع لبيتو، وغيهز ثاني المذكره ويبقى يقرا في القوانين ديالها الغريبه، وغيقرا انه الحارس ديالها هو اللي مسموح ليه تبقى معاه لمده 7 ايام، ولكن اي واحد يقدر يكتب السميه تما، واي واحد تكتب هاد السميه ديالو في ديك المذكره فالمصير ديالو هو الموت. ومنين كتسالي ديك 7 ايام كطير المذكره عند حارس اخر، وهو كيف نكشف ديك المذكره غيلقى باللي واحد الصفحه مكتوب فيها ما خصكش تثيق في ريوك. وهنا ريوك هو سميت داك الجن او الكائن الغريب، ومع غيقرا هاد البارتي غيسمع صوت ريوك من وراه وغيعطيه التفاحه، وغيسولو لايت على شنو يقدر يدير بديك المذكره، وغيشرح ليه ريوك ان المذكره كتقدر تتحكم في اللحظات الاخيره قبل موت الشخص في اجل اقصاه يومين، وان الطريقه اللي باغي تقتل بها تكون واقعيه. وغيصدمو ويقول ليه ريوك ان اخر واحد كان لاربيط او الحارس ديال المذكره مات لانه ما لقاش اللي رومبلاسي من بعد ما سالات لمده ديال 7 ايام، وانه الا ما بغاش هاد الصداع الراس يحطها دابا ويمشي في حاله. ولكن لايت غيفكر ينتقم من داك البزناس اللي سميتو انتوني، وغيكتب سميتو في المذكره وغيكتب الطريقه ديال الموت اللي بغاها ليه. وفي هاد اللحظه غيكون انتوني ناشط في واحد الريستو، وغيزلق السرباي ويطيح على انتوني وغيموت لانه كان شاد في يديه موس. وغتوصل الخبار لبابات لايت باللي انتوني مات، وغيفرح لايت بزاف حيت اخيرا انتقم لمو. وغيبان تاني ريوك كيضحك لانه تلاقى مع حارس زين للمذكره وانها زاهيه قتيله. في ثاني يوم غيمشي لايت للمدرسه وغتجي عنده مية وغتسولو على المذكره حيت كان كيقرا فيها، وغيعاود ليها لايت على جميع التفاصيل، وغيقول لريوك يبان باش مية تسيقو
ولكن هنا غيقول ليه ريوك باللي ما يقدر حتى واحد يشوفه من غير الحارس ديال المذكره. ولكن هاد لايت ما كيتفاكش، باغي مية تيقو صافي. وهنا غيدخل في البيسي لواحد الفيديو مباشر دو واحد المجرم شاد واحد البنت كراهينه قدام واحد المحل، وغتكون الصوره ديالو وسميتو في الشاشه، وغيكتب لايت سميتو في المذكره، كتب كيفاش بغى انه يموت، وغيبان لينا خونا غيدير التحيه العسكريه وغيتلاقى لواحد الفارغو ديال الصواد وغيموت في الحين. ومنين مية غتطلع المذكره غتلقى باللي داكشي اللي كتب لايت هو اللي وقع. وهنا غتقترح عليه مية ان اي واحد مجرم او كيتعدى على الناس يكتبوا الاسم ديالو في مذكره الموت، وبالفعل غيكتبوا السميات ديال بزاف د الناس. وهنا لايت غيكون فرحان بزاف وانه زعما بهذه الطريقه كيحقق العداله. وهنا لايت غتجي ديك الكبرياء وانه بغى الناس تعرفوا ولو باسم مستعار، وغيختار اسم كيرا اللي معناها سيد الظلام باليابانيه والضوء بالروسيه، وغيتشهر اسم كيرا في العالم كله وانه كيتكتب قبل ما الضحايا ديالو يموتوا، والناس غيدعموه بزاف وغيطلقوا عليه المنقذ الاخير. وبسبب كيرا اللي هو اللقب ديال لايت غتقلل نسبه الجرائم في العالم، وان المجرمين ولاو كيسلموا نفسهم خوفا من الموت على يد كيرا. وغيصفيها كيرا لواحد العصابه مشهوره في اليابان، وغتستعن الشرطه بعامل خاص سميتو ال باش يحقق في شكون هو هاد كيرا، وغيقول لهم ان هذا غيكون شي بوليسي او شخص عنده علاقه مع الشرطه. وفي الميريكان غيشد تحقيق في قضيه كيرا الاب ديال لايت اللي هو جيمس، محقق في الاف بي اي، لانه كيشوف ان كيرا مجرد قتال وانه بهذه الطريقه ما كيحققش العداله. وغيمشي جيمس للمكتب ديالو وغيتلاقى مع واتاري اللي هو مساعد ديال المحقق ال، وبالفعل غيجي المحقق ال للميريكان لانه كيشوف ان كيرا ما كاينش في اليابان بل في ميريكان، لانه من خلال التحقيقات ديالو تبين ليه اول ضحيه لكيرا هو داك السيد اللي بان في البث المباشر. وغيدير المحقق ال مؤتمر ويستفز كيرا وانه ما غيقدرش يقتل شي شخص ما كيعرفش سميتو ووجهه. وفي اليوم التالي غيكون ال كيراقب عائله افراد الشرطه اللي شادين التحقيق لانه كيشك ان شي واحد منهم هو كيرا. ولايت غيتلاقى مع مية وغيقول لها انه مراقب من طرف عملاء اف بي اي وانهم خاصهم يقللوا من استعمالهم للمذكره باش ما يشكوش فيه. ولكن مية غتقول لي انه خاصو يكتب السميات ديال دوك العملاء الفيدراليين اللي شادين التحقيق وعرفوا جاهم في المذكره كنوع من التحذير لال. ولكن لايت غيرفض لانه ما كيقتلش الابرياء. وغيجي النهار الثاني وغيكون اخبار ان 21 عميل من الشرطه داروا انتحار جماعي، وغيستغرب لايت كيفاش ماتوا وهو كاع ما كتب السميات ديالهم في المذكره، وغيفهم ان ريوك هو اللي غيكون قتلهم وانه ولا كيدير اللي بغى من راسو. وغيمشي عنده لايت ويهددو انه الا عاود دار شي حاجه من راسو تاني راه غيكتب سميتو هو في المذكره. وغيقول ليه ريوك ان الحارس اللي قبل منه يلا كتب ار اكريك باش يكتب ريوك صدق هو اللي مات. وغيبان جيمس بابات لايت وهو كيهدد كيرا انهم غيشدوه وانه واخا يقتلوه غيجي محقق اخر ويكمل القضيه. وغتكون مية ولايت كيتفرجوا في الاخبار وغتقول لي مية انهم خاصهم يقتلوا بابات لايت اللي هو جيمس ولا انهم غيعيقوا به انه هو كيرا. ولكن لايت ما غيبغيش وحاجه عاديه حيت ما غيقدرش يقتل باه. وغيجي الليل وغيشوف العامل ال ان جيمس مازال عايش وغيستغرب، ومع انه هو ذكي بزاف غيستنتج ان كيرا هو ولد جيمس لايت. وغيمشي ال عند لايت وغيقول ليه واش جا القرار انه يقتل باه صعيب، وغيقول ليه انه عاقبيه وانه كيتسنى غا يلقى شي دليل ملموس باش يعتقلو وانه بدا لعبه ما غيقدرش يكملها. وغيتلاقى تاني لايت مع مية وغيقول ليها انهم خاصهم يقتلوا ال وانه شاف وجهه وانه خصو غير السميه ديالو باش يدبر عليها باش يكتب الاسم ديالو في مذكره الموت. وغيكتب اسم واتاري اللي هو المساعد ديال ال في المذكره وانه خاصو قبل ما يموت يقول لايت اسم العامل ال الحقيقيه ويموت من بعد مع السبعه في يوم 12 من اكتوبر. وغتسولو مية واش بصح باغي يقتل المساعد ديال ال وغيقول ليها لايت باللي من القوانين المذكره انه يقدر يلغي الموت الشخص الى حرق الصفحه قبل ما توصل الوقيته ديالو.
وانه غيحرقها من بعد ما يعطيه واتاري اسم ال الحقيقي، ولكن غيحذروا ريوك انه من حقه يحرق ورقه فقط، يعني عنده فرصه وحده لالغاء العمليه. وبالفعل غيتصل به واتاري وغيقول لي انه ما عارفش اسم ال الحقيقي، وانه واحد من اذكى المحققين، وان سميتو غتكون في بلاصه فين تربى اللي هي دار القديس مارتن، وانه خاصو يسافر باش يجيب ليه اسمه الحقيقي. وبالفعل غيسافر قبل ما توصل السبعة في يوم 12 اكتوبر، وبالفعل غيسافر واتاري وما غيقولها لتا واحد باش يجيب السميه الحقيقيه ديال العامل ال. ولكن العامل ال غيبقى يقلب على واتاري اللي هو بالفعل المساعد ديالو وما غيلقاش، وغيمشي لدار لايت ديريكت، غيشك انه هو اللي قتلو او اختطفو، وغيبقى يهدد فيه وغيفتح تحقيق ويفتشوا ليه الدار. ولكن كاع ما غيلقاوش المذكره لان مية خباتها في واحد البلاصه في المدرسه فاش كتقرا. وفي النهار الثاني غيتصل لايت بواتاري باش يشوف واش لقى السميه ولا مازال، ولكن كاع ما غيلقاها. وغتكون ديك الوقيته قربت السبعة، ولايت غيجبد المذكره باش يحرق الصفحه اللي فيها واتاري، ولكن ما غيلقاهاش وغيموت واتاري. وغيتاكد لايت ان مية هي اللي قطعتها، ومنين غيسولها وغتقول ليه مية انها هي اللي عتقاتهم من المراقبه ديال العملاء الفيدراليين 21، وهي اللي كتبت الاسماء ديالهم باش يديروا انتحار جماعي. وغتقول ليه مية انه يقدر ينسحب ويخلي ليها المذكره تولي هي الحارسه ديالها، ولا انه غيموت حيت كتبت ليه سميتو فيها، وانها غتقدر تحرق ديك الصفحه الا هو تنازل وعطاها المذكره. وهنا غتجي الال المكالمه ان صاحبو واتاري مات وغيبغي ينتقم ليه من لايت، وغيمشي لايت كيجري يشوف واش كلام مية حقيقي. وبالفعل من غيحل المذكره غيلقى بلي كتبات سميتو في المذكره، وغيفتح لايت موقع المطلوبين وغيكتب منهم بزاف باش يموتوا في اوقات مختلفه، وغيصيفط ليها اللوكاليزاسيون فين يتلاقاو. ولكن في الطريق يتلاقى العامل ال ويبغي يقتلو، وغيخرج واحد خونا من واحد المحل وغيقول ليه ال بلي هذا هو كيرا، وغيطلع داك خونا من محبين كيرا. وفي هذه اللقطه خونا غيضرب ال حتى غيسخف، وغيهرب لايت ويتلاقى مع مية وغيعرض عليها انهم يهربوا ما يستعملوش المذكره مازال، وغيترجاها ما تاخذش المذكره منه. ولكن مع هي انانيه غتختطفها ليه، وغيقول لها انه كتب سميتها حتى هي في المذكره في حاله فضات المذكره عليه هو. وبالفعل غيطيحوا بزوج من واحد السوين كبيره، وغتموت مية ولايت غيطيح في الماء، والورقه اللي فيها سميتو غطيح في العافيه وغتحرق. وغيدخل في غيبوبه وغيحققوا مع ال لان الجرائم ما حبساتش واخا لايت في غيبوبه، وغيستبعدوه على التحقيق. ولكن في حقيقه الامر لايت كتب سميات المجرمين في المذكره باش يموتوا في اوقات مختلفه، باش منين هو يكون في غيبوبه يستمر الموت ديال دوك المجرمين باش يستبعدوه على التحقيق. وكتب انه قبل ما يكون في غيبوبه واحد الشخص متهم بالاغتصاب غيهز المذكره منين يطيح هو ويضل يكتب فيها سميات المجرمين المطلوبين، ومن بعد يرجعها للايت باش ما يلقاوهاش البوليس. وفي هذه اللحظه العامل ال باقي كيقلب على شي دليل باش يشد لايت، وغيلقى واحد الورقه في دار مية فيها الاسماء ديال دوك المحققين 21 اللي ماتوا، حيت مية خباتها على لايت باش ما يعرفش، وغيبقى يضحك لانه اخيرا يقدر يكتب سميت لايت فيها وينتقم للمساعد ديالو واتاري. وفي اخر مشهد غيبان لينا ريوك جا عند لايت للسبيطار وغيقول ليه ان البشر ديما كيكون عندهم الجديد وانهم مثيرين للاهتمام. وبهاد الهضره كنستنتجوا ان لايت غيموت لان ال كتب سميتو في ديك الورقه اللي من مذكره الموت. وهكا كينتهي الفيلم ديالنا. إلا وصلتي حتى لهنا ما تنساش دير لايك وسبسكرايب وتقول لنا الرأي ديالك في هذه القصة في التعليقات. نشوفكم في الفيديو الجاي.